متابعينا موقعنا فينيكس تيم، اهلا وسهلا بكم. مثل ما عودناكم دايما حنحكي عن مشاكل وحلول لتخطي عملية الاف ار بي. حنحكي اليوم عن تليفون هواوي واي 6 2019. منكم شايفين فكين التليفون. في بعض العالم تتساءل ليش فك التليفون؟ لا، اذا بدنا نفك عملية التخطي او نتخطى حساب الجيميل او اذا بدنا نفك الاف ار بي. حنشتغل اليوم عن طريقة تيست بوينت او نقاط الاتصال اللي هن بدنا نشتغل على هذه النقطة هون. كرمال هيك فكينا الجهاز، لأنه الجهاز عليه فيرجن 9 اندرويد 9 وعليه الام يو اي 9.0، ما فينا نعمل أي داونجريد. ففي عملية تخطي عبر التيست بوينت بتكون عبر برنامج الاس بي فلاش تول. هنحكي على الطريقة والشرح كيف، والملفات كلها هنحطها برابط بأسفل الفيديو. ملفات الشرح المستخدمة لتخطي الاف ار بي، نكون شايفين جهاز مقفل وبرنامج الاس بي فلاش تول والتكست. ملف التكست رح يكون في بقلبه الادرس لحتى نتخطى مثل ما نكون شايفين عناوين اف ار بي. اول شي بدنا نطفي الجهاز، نلغي البطارية. تمام. بدنا يكون في كابل يو اس بي. هنحكي كيف حنعمل تخطي العملية. الملف حنكون نحن عاملينه داونلود مسبقا، حيكون بأسفل الفيديو مثل ما قلنا. بدنا نفتح الاس بي فلاش تول، من هون أول شي داونلود ايجنت بنعمل تشوز، نرجع على الملف نختار all bin. السكاتر نرجع رجوع على الملف انتم شايفين، ونختار اندرويد سكاتر. personalization فايل نختار انتم شايفين، نرجع على الملف. من هون عبينا الملفات بالفلاش تول. هلا نروح على الفورمات، بنحدد عملية المانيوال فورمات. هون الادرس ريجن ما بنختار شي. الادرس فورمات نفتحها. البيجن ادرس اذا عملنا له كوبي بيست، والفورمات لينكس كمان نفس الشي، كوبي بيست. هيك عبينا الملفات المطلوبة. هلا شغلنا بقى بالتليفون عبر الهاتف. بدنا انه عبر التيست بوينت. خلينا نثبت الكاميرا شوي حتى نشرح لكم كيف تكون العملية. اول شي بدنا يكون التليفون مطفي، ندخل كابل يو اس بي ونشيله من الكمبيوتر، نشيله. تمام. هلا نعطي ستارت على الفلاش تول، عبر التيست بوينت مثل ما حكينا قلنا النقطة. بدنا النقطة هيديش نعمل لها تماس مع البارد، وندخل كابل اليو اس بي كما انكم شايفين. تمت العملية بنجاح. اكيد بعد ما نخلص بنشيل التيست بوينت. قلنا بنعمل وضع التيست بوينت، هدول الاثنين. خليني اجي اعطيكم الخطوات. مثل ما انكم شايفين عملت
الفلاش انتهت دغري. هنرجع نعيدها، نقول له ستارت. المشاهدين داخلين كابل بالتليفون، مفصول البطارية، كابل بنشيله. نعمل شورت على التيست بوينت، النقطة هيدي ندخل الكابل اليو اس بي. كابل اليو اس بي بدنا ندخله دغري بياخد. هذه هي العملية بسيطة. نرجع ندخل كابل البطارية، نضوي الجهاز، ونصبر لريسان يطلع الجهاز. بتلاقي عملية التخطي، التليفون فتح ان شاء الله. هنصبر عليه تا يطلع. مثل ما نكون شايفين هون FRP باس دغري بيعطينا اياها. خطوات ان شاء الله سهلة، والملفات موجودة بأسفل الفيديو بالرابط حتكون. إن الجهاز Y6 2019، وإن شاء الله كمان في بقية الأجهزة حنعمل لها كمان فيديوهات عبر التيست بوينت حتكون، ترقبوها قريبا إن شاء الله. مثل ما انكم شايفين الجهاز أقلع. بلا عمليات تخطي، بلا حساب الجيميل. إن للحماية أندرويد 9، الحماية MUI 9. هنفرجيكم إياها كمان. مثل ما انكم شايفين MUI 9.0 أندرويد 9. خليكم معنا دايما على تواصل، وأي شي على موقع phoenixteam.tech كل الشروحات والحلول موجودة.